في ليالي الابطال لا صوت يعلو فوق صوت الجنون. اللي حصل في ليله الاربعاء الاسود ما كانش كره قدم، كان انقلاب كوني في موازين القوى الاوروبيه. في البرتغال عاد العراب جوزيه مورينيو علشان يأدب تلميذه اربيلوا بدرس قاسي جدا بعد ما استدعى روح سيرجيو راموس في الدقيقه 98، ولكن المره دي ضد ريال مدريد. وعلى بعد اميال في كاتالونيا انتفض المارد من تحت الرماد. هانس فليك حول كارثه الخروج المبكر لطوفان، اكتسح الجميع وصعد ببرشلونه من المركز ال 18 الى قمه المجد. ايه اللي حصل في غرفه الملابس بين الشوطين، وازاي حارس مرمى يكتب نهايه مأساويه للنادي الملكي؟ حلقه النهارده للتاريخ وتوثيق لليله سقطت فيها الاقنعه. ركز معايا ويلا نعيش الملحمه، وخلينا نبدا من ملعب النور. اما نصب جوزيه مورينيو مصيده محكمه لتلميذه اربيلوا، مورينيو جر المباراه لساحته المفضله، معركه بدنيه وتكسير عظام ومرتدات قاتله. اربيلوا ارتكب الخطيئه الكبرى بغرور شديد، ادى تعليمات للظاهرين بالتقدم المبالغ فيه، وخلق طريق سريع استغله بنفيكا بدم بارد. والسيناريو كان هيتشوكوكيا، كيليان امبابي سجل الهدف الاول والكل ضمن تاهل ريال مدريد، لكن الرد البرتغالي كان زلزال. 3 اهداف قلبت الطاوله، وفي اللحظه الاخيره في الدقيقه 98 فعل مورينيو ما لم يجرؤ عليه احد، اشار للحارس توربن بالصعود، وفي مشهد عاد للاذهان رأسية راموس في العاشره، ارتقى الحارس فوق الجميع وسجل الهدف الرابع. هدف مش بس اهل بنفيكا، ده هدف دمر موسم ريال مدريد وارسله للملحق في سيناريو لا يتخيله مورينيو. فك عقدته مع ريال مدريد واثبت انه داهيه لا يشيخ ابدا. في نفس التوقيت الكامب نو كان بيعيش رعب حقيقي، هدف مبكر لكوبنهاجن بينزل برشلونه للمركز ال 18، وشبح الخروج الكارثي بيلوح في الافق. لكن اللي حصل بين الشوطين سيظل سر من اسرار هانس فليك. الروايه بتقول انه زلزل غرفه الملابس، ومش بس بالكلام، دي كانت اعاده ضبط مصنع لعقليه اللاعبين. نزلوا الشوط الثاني وكانهم مسعورين، ضغط عالي وتدوير سريع وافتراس الخصم. ليفا سجل ويامال اتلاعب بالدفاع، ورافينيا قتل المباراه، وراشفورد اطلق رصاصه الرحمه. من 1-0 ل 4-1 في شوط واحد، دي مش رومونتادا عاديه، دي رساله رعب لاوروبا كلها. برشلونه قفز من الهاويه للقمه في المركز الخامس، متفوق على باريس والسيتي، واستحوذ على المركز الخامس اللي كان بيملكه ريال مدريد نفسه. فليك اثبت ان برشلونه معاه مش فريق بيلعب كوره حلوه وبس، ده فريق بيمتلك شخصيه البطل. وبعد انتهاء العاصفه جاء دور الخبراء لتشريح الجثث. ارسن فينجر وصف اداء ريال مدريد بالجريمه الكرويه، وقال ان الفريق فقد هويته تماما. تيري هنري كان وصفه اقصى شويه ووصفهم بلاعبين كره الشوارع، واكد ان المشكله مش في المدرب، المشكله في جوده العناصر وغرورها. على الجانب الثاني الاشادات انهالت على لامين يامال. المحلل سانز وصفه بانه التجسيد الحي لصدمه هانس فليك، لاعب اتحول من موهبه فرديه لقائد بيتحمل المسؤوليه في اصعب الاوقات. والمقارنه واضحه، ريال مدريد فريق هش داخليا، وبرشلونه فريق بنى هويه صلبه في وقت قياسي. ليله 28 يناير هتفضل محفوظه في الذاكره كليله سقوط للاقنعه. مورينيو علمنا ان التكتيك اهم من الاسماء، وان العقليه الواقعيه لسه بتحكم اوروبا. وفليك علمنا ان السيستم هو اللي بيصنع الامجاد، وان الروح القتاليه تقدر تقلب الطاوله في اي وقت ومع اي فريق. ريال مدريد رايح الملحق يلملم جراحه، وبرشلونه صعد كبعبع جديد بيخوف الكل. وخلاص دور ال 16 في فبراير، لكن الاكيد بعد الليله دي مفيش كبير في اوروبا، والبقاء فقط للي بيقاتل لاخر ثانيه. واللي شاف الفيديو لاخر ثانيه وضرب لايك واشترك، وشاف الفيديوهات اللي فاتت وهيتابع الفيديوهات اللي جايه. واشوفكم في حلقات جايه كتير، وسلام.